ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ما شاء الله ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله علم القرآن خلق الإنسان. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
الله الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا الجمال ما شاء الله. حياك الله. بسم حياك الله. الله أكبر. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان بارك الله في عمرك. والأرض وضعها للأنام فيها الميزان
अकड़ يا الله عليك. पाँच मिनट की कुल करने रहते करूँगा ठीक فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله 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 ما شاء الله بارك الله في صوتك يا أستاذ والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين هذا الجمال هذا الجمال هذا الجمال يا محمود يا أخي. ما شاء الله ما شاء الله. Wallahi. اهدنا الصراط المستقيم الله الله ما شاء الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما هذا الجمال. ذلك الكتاب لا ريب فيه
الله ما شاء الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى